ازيكم الخوت، مرحبا بكم في موديول جديد. ما تنساوش انكم ديروا سبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس. وبخصوص الناس اللي عندهم باي بال ما تنساوش انكم تبرعوا القناة. غتلقاو اللين هنايا وغتلقاوه في الديسكريبسيون، وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم، مرحبا بكم في موديول جديد اللي هو الجيراج. وما تنساوش بطبيعة الحال كي ديما جيم سبسكرايب، وبالنسبة للناس اللي عندهم باي بال تبرعوا على القناة. وقبل ما نبدا في الموديول اولا في البلان ديالو، باغي نوريكم واحد الميساج، ماشي ميساج، كومونتير وصلني ديال واحد الصديقة ديال لاشين. فريمون فرحتني بزاف، وهادشي كيفرحني انها كيف ما حتقراو. السلام استاذ، راه جبت 17 في الفرد الحمد لله غراس سافو. هادشي كيفرحني صراحة، هادشي كيفرحني. وباغي نقول لهاد الاخت هادي الله يسهل عليك والله ينجحك. غندوزو دابا للمسكي. اول حاجه نبداو بالبلان. البلان غنبداو بالانترودكسيون، ديفينيسيون، تhéorie, communication interne, la GPEC, recrutement, formation et motivation. Ngandouzo l'introduction. La GPEC était appelée auparavant la gestion du personnel, et cette dernière reposait sur des modèles tayloriens. تسماو دي موديل تايلوريان نسبة إلى تايلور. وتايلور هو اللي اخترع لو اس تي، لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي. وراني ديجا شرحتها في واحد الموديول ديال لونفيرونمون. اي فورديست، فورديست نسبة إلى فورد، هنري فورد اللي هو أصلا مول الشركة ديال فورد. Son objectif était de diminuer les coûts du personnel car ils ont pensé que l'homme est un coût pour l'entreprise. Il faut le diminuer pour accroître la productivité. غنكمل القراية من بعد نشرح هادشي كامل. La GRH propose une vision différente, c'est que l'homme devient un capital humain. Il faut l'optimiser pour augmenter la productivité. الوغ قالك لا جي اش قبل ما تكون لا جي اش كانت سميتها لا جيستيون دو بيرسونيل، وكانت كتعتمد على دي موديل تايلوريان فورديست. انها كانت كتعتبر ان البيرسونيل عبارة على واحد لوكو، سي اون شارج. كيف ما حاليا في المغرب هاد القضية كاينة، ماشي في كل شيء ولكن في تقريبا في كاع لي زونتربريز ماروكان، من غير لي مولتي ناسيونال، كيتعتبروا الموارد البشريه كانه عبء على ديك الشركه. و جيستيون دو بيرسونيل كذلك كتعتمد على الموديل تايلوريان. موديل تايلوريان اللي هي لو اس تي. تايلور جاب تيوري ديال لو اس تي، لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي. فورد طبقها. لورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي شناهي؟ كيقولك اي واحد كيدير شي طاش خصو يبقى يديرها حياته كامله باش يولي مختص اولا سبيسياليست فيها. مع العلم ان اي حاجه كدومها كطلع في الراس، يعني الانسان خصو ديما يتاوغمونطا. كان كيدير شي حاجه عنده واحد القيمه ناقصه اليوم، لا غد ليه خصو يدير واحد الحاجه اللي القيمه ديالها شويه طالعه، هو غادي وكيطلع حتى كيوصل لواحد الهدف معين. ماشي الحاجه اللي دارها اليوم يديرها غدا، لي طاش اللي كيديرهم اليوم يديرهم غدا ويديرهم بعدو. راه هادشي ديجا شرحته في واحد الفيديو سميتو لو اس تي، رجعوا شوفوا، ما غاديش نعاود نشرح. بون، ان لا جيستيون دو بيرسونيل كانت كتعتبر ان الانسان اولا العامل كيكلفها واحد التكلفه اللي باهظه، وكانت ديما كتحاول انها تنقص من البيرسونيل اولا تنقص من السالير ديال البيرسونيل. لانه في السي بي سي، الا مشينا للسي بي سي، ملي كندير برودوي موان لي شارج كتعطينا واحد الهامش ديال الربح. هما شنو كيقولوا؟ هما كيقولوا نقصوا من لي شارج. ملي كيقولوا نقصوا من لي شارج كيقصدوا انهم ينقصوا سوا من البيرسونيل سوا من السالير ديال البيرسونيل باش لي برودوي يبقاو طالعين.
مزيان. هذه بالنسبة لا جيستيون دو بيرسونيل، يعني الفيرسيون اونسيان ديال الجي ار اش. من بعد مع الشونجمون ايكونوميك، ومن بعد نشوفوهم في لي تيوري، غادي تجي ما يسمى بالجي ار اش. الجي ار اش شنو كتقول؟ كتقولك لا، العامل اولا اليد العاملة اولا الموارد البشرية ماشي شارج، بالعكس هما موارد كيخصنا نحفزوهم وكيخصنا نزيدو بهم القدام باش يعطيونا واحد البرودكتيفيتي. هادي هي الجيعاش. بلاص ما انك تهمش هداك البيرسونيل وتطردو اولا تنقص ليه من الصالير، بالعكس خصك تزيد ليه في الصالير وخصك تموتيفيه، حيت الا زدتي ليه في الصالير موتيفيتيه غادي تكون عنده واحد الرغبه واحد الحماس ديال الخدمه وانه يدير مجهود كتر. وإلا خدم مزيان وكان مرتاح في خدمته غادي تكون المردودية ديال هداك البيرسونيل مزيانة. وإلا كانت المردودية مزيانة البرودكتيفيتي ديال هاديك لا سوسيتي والشيفر دافير ديالها غادي يطلع. وهادشي علاش جات جي ار اش، لأن من قبل كان سميتها جيستيون دو بيرسونيل. المهم كنتمنى نكون وصلت لكم الفكرة، وغنشوفو هادشي اون ريزومي في هاد الطابلو. كيف ما قلت لكم كاينه كونسيبسيون تراديسيونيل اللي هي لا جيستيون دو بيرسونيل، اللي كتقول ان كل شخص اولا كل بيرسونيل كيساوي واحد لوكو، وهذاك لوكو كيشكل واحد العبء ثقيل على الريزولتا ديال لونتربريز. هذاك الشيء علاش كيخصنا نقصو من هذاك لوكو، يعني نقصو من البيرسونيل اولا من الصالير ديال البيرسونيل. في حين ان الكونسيبسيون مودرن اللي هي الجي ار اش كتقولك لا، ما خصناش نقصو من البيرسونيل اولا من الصالير ديالو، بالعكس خصنا نحفزوه، خصنا نزيدو ليه في الصالير، خصنا نعطيوه، خصنا نوفروا ليه ظروف زوينه ديال الخدمه. بزاف ديال الحوايج، الظروف زوينه ديال الخدمه كنقصد الماتيريال باش يخدم، الريستورون في وسط الشركه بلاص ما انه يجي معاه ماكلتو اولا يمشي يخرج يشري، ولا كلشي كيكون وسط الشركه، القهوه وسط الشركه، كلشي وسط الشركه، وكونديسيون زوينه، كتلقى البيرو كليماتيزي في الصيف والشوفاج في الشتاء باش كيخدم مرتاح، باش كيحفزوا هذاك البيرسونيل لانهم كيعتبروه كانه مصدر ديال واحد الربح، ديال واحد الريزولطا. وبهذا غنكون ساليت لانترودكسيون، ميعادنا ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غنشرح فيه الديفينيسيون بطبيعه الحال، و لي ديفي ديال الجي ار اش ولي دومين ديال الجي ار اش، يعني فاش ممكن هاد الجي ار اش تنفع اولا فاش كتدخل، شنو هما لي دومين اللي كتدخل فيهم. ومع السلامه، وما تنساوش ديروا جيم وسبسكرايب. الله. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.